القوة يا حمزة. خير يا بحر، عسى ما شر. والله ما هو مبين، مطلق مطرش حمزة ما دش على شانه. انا توني جاي من دكان فري، قام يتطنز علي يقول لي الحق رفيجك اكون مودينه يحبسونه. الله العالم ايش بيصير؟ ما قال لك مطلق شو السالفه؟ هو ما قال لي يا عتيق. ايه بس انا ادري بكل شيء. زين علمنا يا حمزه. ما يسوى اقول لك الله يسلمك شيك انت سعد قد خيط وخيط. هذه اشرار شغل اتعلمك به. حمزه انا رفيجك ولا انت نسيت؟ انا ما نسيت، بس الشغل يطول كذي. لا الرفجه ابدا. ايه الا الحين يوم انك اشتغلت ناطور تغيرت يمكن. يا عتيج يا اخوي السالفه ما تقتر، هذه اكيد فري مشتكي عليه عن الدين. فري يسويها ما هو ببعيده عليه. عيل من فضلك يا حمزه بغيت بحر في كلمه راس. ما في بس يا اخوي لا تعطل له، انت يا اخوي من الزخ الواحد تقعد تقرقر وياه ولا تد الواحد. يلا يا اخوي يلا لا تعطل بسرعه. اقول بحر تبيني ابلغ الوالده او انه اخذه محتاج حق البيزان؟ لا احسنت، بس انت مر علي المسيان، اذا ما حصلتني ذيك الساعه اقول حق الوالده. ان شاء الله ما يصير الا الخير. قو عزمك يا بحر. اوه يا مال، اوه يا مال، اوه يا مال، اي والله يا يبا دارت الايام دارت بمصايب، اي والله يا يبا هل كيف بصبر ونفسي الهم مصايب، اي والله يا يبا يا سامع الصوت يا سامع الصوت هل تفهم وصايبه، اي والله يا يبا الدنيا لو دامت الحد قبلك لدامت لك، اي والله يا يبا انا ما انكر دينه ولا اني بمعين اني ادفع، بس ابي يمهلني شوي ادفع له من قطوعتي. انتوا راهنين عنده البيت من زمان، والريال طالب بحقه كم من مره ولا اعطيتوه شيء. هي واحده من ثنتين، يا اما انكم توفون له دينه او تبيعون له البيت. هذه بيت الوالد، اذا بعناه وين نروح انا وامي؟ والله عاد هذا شانك ما هو بشاني. الريال عنده بروه البيت وطالب بحقه. ما عليه، خله يمهلني شوي لين ادبر اموري. زين ما عليه ما عليه. انا بطلب فري وبشوف كان يمهلكم الين تشوفون لكم بيت غير. بيت غير؟ انا لو عندي حق بيت غير كان اعطيته حقه وخلاص. شوف يا بحر، احنا لك وعليك، نحمي حقك وحق غيرك، وانا قدامي اوراق تثبت حق الريال عليك. يا اما انك تدفع له من نفسك او انك بتدفع رغم اختيارك، فهمت؟ انا فاهم لكن يا حمزه نعم طال عمرك. مر على فري وقول له يجيني اليوم. حاضر. كان منه شيء ثاني؟ لا بس خلاص روح. يلا مع السلامه. وانت يا بحر بس خلاص روح انت الحين ومر علي باكر الصبح.
عافوك يا قلب المحبين، عافوك وتبدلوا في شف غيرك وخلوك الأول اللي شافوك بالدرب حيوك، والحين عزوا على ردود السلام. حي الله صفر. آمر يا تشتري ولا تبيع؟ والله ابي شوية لومي كان عندكم. كل شيء حاصل حق الاستاذ. يا جسوم. نعم يا يبا. عط الاستاذ لومي. ايه حاضرين. لحظة يبا. كثر له ترى يستاهل. تفضل. مشكور. ها عساك اتفقت مع الجماعة يا حج فرع على سعر اليص؟ لا والله يا صفر ما اتفقنا. شلون؟ انت قايل لي انكم اتفقتوا خلاص. الناس ما تخلي حد في حاله، يدخلون ما بينهم ويخربون عليهم. لا مو بكذي. السالفة ان السعر اللي عطوك اياه ما يصرف مول. ايه تلقاهم يحسبوه مرة ثانية لقوا نفسهم خسرانين انسحبوا. ايه ما يخالف، انت عارف السالفة. ومن كذي جاي تعرض علي اليص اللي شريته من عندهم، مو هو بعدل؟ والله انا مشتري اليص من عندهم بسعر اكثر من اللي انت عطيته حق ناس يبون يبنون. انا والله قايل لي عوض ما ادري منهم. زين وبكم تعطيني يعني؟ والله بالسعر اللي اتفقنا عليه قبل. عاد يا صفر ما تنزل شوي حق فري؟ ما يستوي وما يحتاج تقول. انا موافق، هات اليص اللي عندك كله. حاضر على امرك. اسمع يا مرزوق اسمع، الحين معاك 8 ابياب كاملين، ثمنهم واصل من 5 نوت، يعني 2.5 ربع. ها وهوات البزات معاك. ايه ما في صبر، نقدي. تسمع؟ اسمع. إيه انت تسمع. الحمار ايش فيه بعد؟ قالوا لك نبي الحمار، قول لهم الحمار مريض ميهود اخاف عليه. ما يصدقون وهم يشوفون الحمار قدامهم كنا حصان. خلاص قول لهم نبي في شغل. حاضر بقول لهم. حاط دوبه ودوبها الحمار. حر يا حمار. يلا بلي حر. هاته مشكور. انا الحين عندي شغل في المحل بخلصه وبوديكم حق النوخذة. ها ايش سويت ويا مطلق؟ ماشي، طلب فري وقال يبيني باكر الصبح. خير ان شاء الله، لا تفكر. والله ما ظنتي، مو مبين. بيع شيء انت؟ ايه غترتين وعقال. ايه خلاص انت روح وانا بتم في المحل وبقفل الدكان. ايه ما علي، بس باكر الصبح لا تنطرني لاني بروح بحضر عند مطلق وما ادري متى ما اخلص. لا تحاتي، وموفق ان شاء الله. شفت شريكك صفر يا عوض؟ قول وفعل. اي نعم والله، قول وفعل يا استاذ. تصدق الاول اقول يعني لو ما يضيع لها الريال ويا المقارع. اضيعك عفو الله عليك، شلون اضيعك وانت شريكي؟ لكن يعني الشغل يحتاج نقارع هذه بهذه. ايه عدل يا الحين خلاص ما لنا يعني شريك في السوق، مرزوق وحاجيك لهم ليش يشتغلون عندنا. يا وللحين ما شفت شيء يا عوض. انت خليك معاي وبترتاح ان شاء الله. يا الله يسلمك يا استاذ، انا يعني معاك من غير ما تقول. تدري يا عوض، انا ودي نكون شركة في كل شيء. وانا بعد يعني معاه بشراكتك. اقول يا عوض، انا والله يعني في خاطري شيء ابغي اقوله
ومتردد. افا عليك يا استاذ، يعني ما بيننا شيء، قول امر. ما يامر عليك عدو. انا والله يعني ابغي اخطب اختك منك. اختي ساره؟ اي نعم، اختك ساره وما غيرها. هذه الساعه المباركه والله. يعني وين انا القى نسيب احسن منك؟ بس شنو بس؟ يبا انت الرجال والكلمه كلمتك، لا يكون تقول لي خليها اشاورها. افا عليك، يعني انا الامر الناهي في البيت، كفو هي يعني تخالف لي انا راي؟ اشوى والله خرعتني من ساعه تقول لي بس. لا يعني مثلك عارف الواحد يعني يبي له وقت لين يعطي كلمه. معاك حق، فكر وانا هنا اترك. تعال يا علي، خذ تسقامك. خله ينبر. ها يلا يا علي، هني يا علي عند اسمك. بس مشكور يا ناخذه. ايه وانا ناخذ ارحمه. هات ورقه من ناخذاك حتى نسقمك ولا تشوف لنا غيرك. ناخذاي مسافر وما في الديره، وانا علي طلب له، ولين يه بيجيب له ورقه. انا مصدقك، لكن هذا سنة عنه واخذه وانا ما خالفه. لين يا ناخذاك هات له ورقه وتعال. ان شاء الله عمرك يا ناخذه. مع السلامه. حياك الله يا ناخذه. الله يحييكم، يا هلا مرحبا. اقول يا ناخذه، دريت انه فري اشتكى على بحر ومطلق طالبهم اثنينهم باكر. فري هذه انا عيست معاه ابدا، ما هو بجنعان بكلام. ما منك قصور يا ناخذه، بس بحر وامه مساكين، ما في يدهم حيله ولا حول. فاقوم امر على فري قبل لا يروح حق مطلق. شوف لي صرفه معاه وموفق خير ان شاء الله، وانا بعد بروح معاك، بروح البيت. يلا. ايش ناوي تسوي يا يبه؟ اذا فرع عاند وقال يا اما تسدون الدين ولا استرد البيت. المثل يقول لكل حادث حديث، خلنا نشوف قبل عقب الله كريم. والنعم بالله والنعم بالله، بس لازم يا يبا تحسب 1000 حساب حق كل شيء، ترى فري ما هو براحمنا. وانا ما انطر رحمه من عند فري، وغاسل يدي منه من زمان، لكني مشبوزه عن ذروه البيت، واللي من عند الله حياه الله. خليني اقول لك الكلام المفيد عشان لا اعطلك ولا اعطل نفسي. سم. وهذه علشانك انت مو عشان حد غيرك. انا بتنازل عن 3 شهور من حقي يتمون في البيت. تحريبها والله يا ابو جاسم، هذه احسنها منك. بس بشرط واحد. ايه خير ان شاء الله. شنو شرطك؟ البيع يتم حالا، وان كان لهم فرق ياخذونه ويدوروا لهم في هالمده بيت غيره. الله يهداك يا ابو جاسم، الفرق جيب لهم، دينهم وايد ومثلك عارف الله يعينهم. ان شاء الله لو ربيه واحده. ايش تبيني اسوي؟ حقك يا ابو جاسم، ولا اقدر اقول لك شيء. ان شاء الله ما نتوخر عليك. على بركه الله. وهذه ترى كلها عشان خاطرك انت مو عشان خاطر حد غيرك. اي بعد اكثر من كذي انا ما اقدر اسوي. لا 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 لا، ما عليك قصور. خلي الباقي على بحر، انا موصي عليه يجيني كأنك به الحين في الطريق. على خير ان شاء الله. يلا مع السلامه. حياك الله. شلونك يا ابو جاسم؟ السلام عليكم.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خير ان شاء الله، عسى الله هداه. والله عاد انا اخذت منه وعد، يا الله يا الله بالزور وافق عليه والباقي عليك. وش يكون هالوعد؟ الرجال وافق انكم تقعدون في البيت 3 اشهر عقب تدورون لكم بيت ثاني. 3 اشهر وندور بيت ثاني؟ ايه وبشرط بعد. وبشرط؟ وشنو هالشرط؟ انك تبيع البيت الحين وتسجله باسمه وتقبض الفرق اللي لك وتقعد في البيت 3 اشهر وعقب تسلمه له. ايش قلت؟ قول لي اسدد دينه في 3 اشهر. نعم، والبيت يكون بيتي، لكن ابيعه وكتبه باسمه ينال السمو ولا يناله؟ والله عاد الرجال طالب حقه والدليل ثابت، واحنا مع الحق، يا انك تدفع له فلوسه ولا تبيع له البيت الحين. حقه ما نكره، ولا عندي ادفع له مره واحده، وبيتي تعرف رايي فيه، ما ابيعه. شوف يا بحر، ترى انا ما اقدر اسوي لك شيء، بوقفك. سوي شغلك، انت ما عليك له. زين يا حمزه. تعال امرك. خذ بحر وقفه. امرك. امشي واحد. وينك انت يا بحر؟ نظر عيني يا بحر ما يندرف. وين ام بحر؟ خير ان شاء الله، عسى ما هناك خلاف. بحر لحم ما رجع البيت، ما ادري خايف عليه كم ما حبسوه. لا هوني عليك يا ام بحر، هوني عليك، كل عقده ولها حلال. يا اسماعيل قلبي حاتي ما يندرب. نظر عيني يا بحر، تلقاه الحين ما فاق الزاد من الصبح. نظر عيني. تعالي خلينا نروح نشوفه. يلا توكل على الله. هوني عليك. وين رايحين؟ الله يسلمك، احنا نبي ولدنا بحر ياكم من الصبح وما رجع علينا. شوف ان شاء الله بحر عندنا محبوس. ما محبوس ليش؟ وش سوى؟ وش له ذنبه؟ الله يهدك بس يا حمزه، لا باب ولا قتل. ما ادري عن شيء، ما ادري. مطلق قال ودي حبسه ووديته، واذا عندكم شيء تعالوا بكره الصبح وقولوا حق مطلق. زين، ما عليك لوم جلخهم. من احسانك، احنا نبي نشوفه وانت طمن عليه. شوف ان شاء الله. بعد انتم ما عندكم اذن بالزياره هالحزه. واللي يسلمك يا حمزه وجاها عليك، هي وجه الخير. ابى اشوف ولدي، ما اقدر ما اشوف بحر، ما اقدر. واللي يسلمك يا حمزه. بس الله يسلمك، اخاف مطلق ويسوي لي سالفه، اخاف يطقني وانت طردني. هذه امه، وانت الحين الكل في الكل. احنا بس انطر عليه واحنا واقفين وبنظهر ما نتوخر. بس عاد جماعات بقول لك نقصص. شوف تحمل عاد ادري بالسالفه الزياره. شوف والله لا تنخش بالتلب. يلا اسهل ولا حاتي. روح. شلون صحتك؟ ما في شيء ما انا بخير. شوفيني بخير الله يعافيك. شلونك يا بحر؟ بخير الله يعافيك يا حج اسماعيل. شو السالفه؟ فري يطالب دينه ولا ابيع له البيت واكتبه باسمه، واعطاني 3 شهور اسكنه بالمجان لان القى لي بيت غير. ما طاوعني قلبي، بس احبسوني. حسبي الله
حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل عليهم، يبون ياخذون البيت منك بالقوة. يا ولدي يا بحر، لا تعاند من هو أكبر منك. إيه أنا والنوخذه ارحمه حاولنا معاه لكن ما في فائدة. إيه بروة البيت عنده واللي يبغيه بيسويه. زين وش تبيني أسوي؟ كان تطيع شوري بيعهم البيت وافتك من طرايبهم. بيع يا يبا، يفداك البيت واللي اغلى منه، بيع يا يبا وفكنا منهم، بيع. لا ماني بايع، شنو على كيفه. يعلف يا بحر. لا تبكين يا حصة، الدنيا ما تخلى من الخير، وإذا فري ما يرحم رحمة الله أوسع. والنعم بالله، والنعم بالله يا اسماعيل، بس انا حاتي وليدي ما يندرى ايش بيصير فيه. لا تحاتينه لا تحاتينه، لكن تبين الصدق. ايه قول. بحر الحين لازم يبيع، لأنه إذا ما باع بيغصبون عليه وبيجبرونه وبيخلونه يبيع غصب. يا قربان، واذا بعنا البيت وانا نروح؟ انا قايل لكم بيتي بيتكم، زادي زادكم. ايه وبحر هذه مثل ولدي. ايه تعالوا عندي البيت واسكنوا. انت شو تقول؟ شو تحكي الله يهداك؟ شلون نسكن عند ريال غريب؟ يصير يا حصة على سنة الله ورسوله. ايه هذا قصدي، ايه هاي قصدي. ايه بس ما بحل الكلام الحين. الا حله يا حصة، مني نستوي اهل ومني انتو حمل ثقيل عن بحر. ايه وحمل بحر هو حملك. الله يفريها ولا يطول علينا شدة. وين بتروحين؟ بروح البيت. تبيني اوصلك؟ لا بروح بروحي.